بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم عندنا تركيب شاشة الأندرويد تيسلا لتويوتا تندرا 2015. طبعا هذه الشاشة 13 إنش. بنبدأ إن شاء الله تركيبها ونتابع مع بعض. بداية الأدوات اللي نحتاجها: مفك 10 ملي، سكروب عشان نفتح المسجل القديم. نبدأ من هني، نحاول نفتح الكفر. جهاز التكييف لازم نفصله بعد. بنحصل براغي 10 ملي، 4 براغي موجودات داخل. طلعنا المسجل. نفصل السبيكات.
نبدأ نركب الوصلات مع توصيلات الوكالة. وصلت كل التوصيلات للمسجل للشاشة. نجرب الشاشة الحين نشوف تشتغل ولا لا. اشتغلت ما شاء الله. نجرب على الريوس. الكاميرا شغالة، الكاميرا شغالة بعد. تظهر عندنا علامة الأبواب. ممتاز. برجع اركب الشاشة في محلها وان شاء الله برجع اصور لكم. طبعا مع التوصيلات في واير يو اس بي يروح بين الدرج، هذا هو سحبناه من داخل من هذا الطرف، وفي اللي هو انتنا جي بي اس حطيناه هناك دخلناه. طبعا لازم تلزقه على بلاستيك يمكن يكون واضح. الطرف هذاك تحت الطبلوم لزقناه، ونشغل بنركب الشاشة وإن شاء الله نشغلها ونشوف. بسم الله ورجعنا. وطبعا مثل ما تشوفون ركبت الشاشة، نجربها. نجرب المكيف بعد. طالع لنا المكيف. نتحكم في المكيف هني شغال. اوكي شغال ما شاء الله. نتحكم في المود. خلينا نشوف. مروحة شغالة 100 الحمد لله. حرارة تزيد وتنزل. هو داخلي خارجي. في تحكم بعد من تحت. نجرب المسجل بالراديو. شكرا. وبختام ماتير ممتاز ما شاء الله.
وثلاث دقات بعد البنط العريض على طول. نقدر نتحكم من السكان بعد، مستمعينا في الساعه دي ونروح نعلي على الصوت. النهارده المفروض فقط كل خميس زي ما بنقول دايما هي بتكون كوميديه، هي كوميديه فعلا، بس هي مفاجاه لان الفنان ده خليها مفاجاه لما نوصل لها. شغال 100 ما شاء الله. شوف تطبيقات، خرائط، سماح الازعاج، موسيقى. نجرب الجي بي اس والخرائط اذا شغال. شغال ما شاء الله. الخريطة البرامج موجودة هنا طبعا. نقدر ننزل برامج زيادة عن طريق البلاي ستور كاليوتيوب أو أي برامج ثانية. مثل ما تشوفون الحمد لله شغال 100 ومشكورين على المتابعة، واسمحوا لنا على الإطالة. وإذا عجبكم الفيديو شير وسبسكرايب. والسلام عليكم.